مرحبا بكم اعزائي التلاميذ في هذا الفيديو. وفي اطار دائما استعدادات المكثفه للمباراه ديال ميتين 2020. اليوم غادي نشوفوا الفيديو ديال الشيمي. واحد الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه التصحيح ديال الكونكور ديال فاس 2019 وديال كازا 2019. فيديو جد مهم، كنصح اي واحد انه يتفرج فيه. كاين واحد الملاحظه، هو انني ديجا كنت بديت كنخدم مع الناس اللي عندهم الباك في 2019. يعني حطيت دي فيديو على الشيمي، حطيت كوريكسيون ديال الرباط، حطيت الفارماسي، عندي شحال من فيديو في الشيمي. ديك الفيديوهات اللي داخلين في الاطار المرجعي غادي نخليه لكم في الديسكريبسيون، غادي تجبروهم في الديسكريبسيون، ضروري تشوفوهم حتى هما. ودابا غادي نشوفوا هذا الكونكور ديال فاس وديال كازا 2019. كملاحظه اخيره، غادي نحط لكم فيديو ان شاء الله اليوم بالليل في الماط، وغادي نكون بهذا الفيديو ديال الماط. وصلنا لجوج فيديوهات في الفيزيك، جوج فيديوهات في الشيمي، وجوج فيديوهات في الماط حسب الاطار المرجعي. وما تنساوش، كنزيد ناكد انكم تزيدوا تشوفوا لي زونسيان فيديو اللي حطيت، اللي غادي تجبروا في الديسكريبسيون، وحتى هما مادابطين مع الاطار المرجعي. دونك هاد لي دو كونكور ديال كازا وفاس صراحه غادي نشوفوا فيهم بزاف لي نوسيون. غادي نشوفوا لي نوسيون ديال التفاعلات اكسده الاختزال، غادي نشوفوا الدوزاج يعني المعايره، غادي نشوفوا الفيتاس رياكسيون يعني السرعه ديال التفاعل، غادي نشوفوا الكالكول بي اش كيفاش كنحسبوا بي اش، غادي نشوفوا بزاف ديال لي نوسيون تري امبورطونط. غادي نعملوا واحد المراجعه شامله من الشيمي مزيان. نبداو على بركه الله. الكيسيون 41 شنو قالوا لنا في الكيسيون 41؟ غادي نبداو بالكونكور ديال فاس. الكيسيون 41 قالوا لنا المول هو جزيئة، أيون، دقيقة، عدد يساوي 0.02 في 10 عدد يساوي 1.6 في 10 19. يعني سؤال هدية على 0.75، يعني لا يستهان بها. يعني هنا باش نفهموا هذا نورمالمون كيسيون ديال السانكيام اني، يعني الجذع المشترك الناس خصك تعرفوها، قريتو شنو هي الكونتيتي دو ماتيغ وشنو هي المول. ماشي مشكل نعملوا واحد التذكير باش الناس يفهموها مزيان. دابا شنو هي المول او شنو هي كونتيتي دو ماتيغ؟ كمية المادة. كمية المادة هي نورمالمون كمية المادة. يعني انا مثلا كمية، ملي كنقول لك انا ان ديال اش 3 او بلس، يعني كمية المادة ديال اش 3 او بلس اللي كاينه في هاد السوليسيون. يعني انا باغي نعرف عدد الجزيئات اللي كاين، الجزيئات ديال اش 3 او بلس اللي كاينين في المحلول. صافي بغيت نعرف عدد الجزيئات. دابا باش كنمشي نحسب انا عدد الجزيئات وحده كنجبر واحد العدد كبير، كنجبر 5 في 10 أس 46 جزيئة. يعني هاد 5 في 10 أس 46 عدد كبير. يعني انا ما نقدرش نبقى نخدم التمارين ديالي بواحد الكونتيتي د ماتيغ اللي كبيره 5 في 10 أس 46. دونك امبوسيبل نبقى نخدم التمارين ديالي بحال هادي. دونك من الاحسن يعني شافوا العلماء ديال الشيمي انهم يخدموا بواحد يعني المقدار اللي هو مخفف. يعني غادي نبقى نخدم بالمول. بحال دابا مثلا هادو الا خدينا ليكزومبل، هادو بزاف ديال الحبات، مثلا حبات ديال الارز او يعني ديال الروز، يعني الحبات ديال الارز هنايا كاينين بزاف، ولكن انا غادي نبقى نخدم غير بالنوسيون د المول. يعني واحد المول هو واحد الباكي، واحد الباكيه ديال الارز اللي فيها شحال من ذره، اللي فيها عدد نومبر افوغادرو 6.02 في 10 أس 23 اللي هو نومبر افوغادرو ان ا. يعني انا هما 6 في 10 أس 23، هذا ان المول الاول، ها المول الثاني، ها المول الثالث. يعني هنايا الكميه د الماده فيها 3 مول. صافي 3 مول ديال ان اس 3 او بلس. يعني هذه هي النوسيون. يعني ما كنبقاش نخدم انا مثلا كنقول لك عندي 600,000 حبه ديال الارز، ولكن كنقول لك عندي 3 ديال الباكيات ديال الارز. فهمتي؟ هادو هو القضيه. دونك و تو سامبلومون عليها كنعملوا بان نومبر ان كيساوي لو نومبر ان هذا اللي عندك مقسوم على ان ا اللي هو نومبر دافوغادرو. يعني كتقسم على ان باش كيعطيك النومبر د باكي ولا عدد الباكيات ديال الروز اللي عندك. دونك ببساطه يعني هنايا المول هو عدد يساوي 6 في 10 أس 23. يعني واحد المول كيكون فيه 6.0 يعني 6 في 10 أس 23. وكاين اللي غادي يفهم بواحد الطريقه اسهل، غادي يعمل غير هاد العلاقه بلا ما يفهم هادشي ديال لي باكي. غادي يقول ان المول ان مول يعني ان مول. دونك هنايا غادي نعمل واحد، دونك كتكون عندي ان كتساوي ان ا. يعني هنايا العدد كيساوي العدد افوغادرو اللي هو 6 في 10 أس 23. الكيسيون اللي موراها هي كيسيون 42.
كيسيون مهمه، كيسيون 42 عطاونا تعبر معادلة تفاعل زد ان، عطاوني زد ان زائد زد ان دو بلس 2 زيليكترون عن اوكي. دونك هنايا كيسيون 43 عطاوني هاد المعادلة هادي، عطاوني زد ان ياك كيعطيني زد ان دو بلس 2 زيليكترون صافي. هادي هي معادلة ديال اكسده صافي، اكسده اللي كتسمى اوكسيداسيون. هذا اش كيتسمى؟ واخا كتسمى هذه يعني المعادله ديال التفاعل ديال الاكسده، هذا كيتسمى ريدكتور ولا مختزل الناس العربيه، وهذا كنسميوه اوكسيدون اللي هو مؤكسد صافي. دونك هذه معادله ديال الاكسده. يعني شنو كيوقع هنايا؟ كتوقع اكسدت يعني نقراو الاختيارات. الاختيار الاول قال لك وقعت اختزال ايونات زد ان دو بلس، هذه اصلا معادله ديال الاكسده يعني ماشي ديال الاختزال. فوقاش غادي تكون هاد الاختزال صحيحه؟ الا عطاك هذه زد ان دو بلس 2 الكترون كتعطي لي زد ان. الا كان عطانا هاد المعادله دونك هذه معادله ديال الاختزال، دونك هنا تما الاختزال ديال زد ان دو بلس. فوالا هنا اكسدت ايونات زد ان دو بلس. شكون اللي كيوقع لهم الاكسده؟ هو هذا اللي وقع له الاكسده، دونك ماشي زد ان دو بلس. دونك اختزال ذرات الزنك زد ان. دونك هنا هذا ماشي تفاعل ديال الاختزال، هذا تفاعل ديال الاكسده. اكسدت ذرات الزنك زد ان، يعني الجواب الصحيح هو اكسدت ذرات الزنك زد ان. يعني ذرات الزنك اللي هو مختزل ريدكتور وقعت له اكسده، يعني اكسدت ذرات الزنك زد ان. وقلت لك الا كان عطانا التفاعل هذا غادي نقولوا هنايا اختزال ايونات زد ان دو بلس. مزيان. دابا غادي نمشيو للكيسيون اللي موراها، هي كيسيون 43. كيسيون 43 نتوفر بدئيا على محلول حمض الكلوريدريك HCl. يعني عندنا هنا واحد المحلول HCl التركيز ديالو سي. فوالا عندي هنايا سوليسيون HCl كونسونطراسيون ديالها شحال؟ الكونسونطراسيون ديالها سي كتساوي 0.5 مول بار لتر. مزيان. وناخذ في كتساوي 50 مليلتر من هذا المحلول. يعني بحال اللي غيكون عندي انا واحد المحلول ديال HCl كبير بزاف، وغادي ناخذ واحد الفوليوم ديالو صغير، يعني الكونسونطراسيون كاع ما تبدل، غادي تبقى لك نفسها هي السي، والفوليوم اللي خدا هو 50 مليلتر. مزيان. ونضيف اليه 150 مليلتر من الماء المقطر لو ديستيلي. دونك زادوا الماء المقطر هنايا اللي هو 150 مليلتر. دونك زادوا هنايا 150 مليلتر ديال H2O صافي. التركيز المولي لمحلول حمض الكلوريدريك الذي يتم تحضيره هو فوالا. دونك هنايا كيوقع بكل بساطه التخفيف. يعني كيكون عندي واحد الحجم ديالي اللي هو يعني كيكون عندي واحد السوليسيون بواحد الحجم في، ها هو سي في كيولي لي واحد الحجم اخر. دونك غنسمي هذا سي ا في ا. غادي يوري لي دونك هذه اون سوليسيون مير اولا المحلول الام. هادشي قريتو في 5 اني. كيولي لي واحد المحلول بواحد سي ا بريم وواحد في ا بريم. هاد في ا بريم اللي كتساوي لي 50 زائد 150 اللي كتساوي 200 مليلتر صافي. كيقول لك جبد لي هاد التركيز سي ا بريم. دونك كيفاش غادي نعمل ديال نجبد هاد التركيز ديال سي ا بريم؟ اللي كنعرفوا انه هنايا كيف ما قلنا حنايا شنو هي في التخفيف اللي خصكم تعرفوا ان كميه الماده كتنحافظ. ان HCl كتبقى كونستانت، يعني غتبقى لي كونستانت ان ديال HCl. دونك شنو غادي نقدر نكتب؟ لان علاش؟ لان انت هرستي الماء. يعني شنو هي كونتيتي د ماتيغ؟ وقلنا هو عدد الذرات. يعني هذا الا كان عندك هنا 3 ذرات HCl راه هنا غادي يبقى لك 3 ذرات ديال HCl غير هما غادي تزيد عليهم الماء. دونك هاد 3 ذرات غادي يبقاو وغادي يتزاد عليهم الماء. دونك كونتيتي د ماتيغ غادي تبقى بحال. يعني شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب هادو سي بريم سي ا بريم في ا بريم، يعني هو الكونسونطراسيون والفوليوم ديال السوليسيون في ديالي، ودي سوليسيون مير سي ا في ا. دونك كونتيتي د ماتيغ كتبقى كونستانت. دونك سي ا في ا كتساوي سي ا بريم في ا بريم. مزيان. دونك هنايا نقدر نكتب سي ا. دونك انا باغي سي ا بريم على سي ا شنو كتساوي؟ هي بكل بساطه في ا على في ا بريم. دونك هي كتساوي لي في ا شحال؟ هي 50
مليلتر مقسومة على 200. هو في ابري 200 هو الحجم اللي كان في الاول واللي زدنا عليه 200 مليلتر. مليلتر يمشي مع مليلتر، دونك هنا الزيرو مع الزيرو، دونك غادي تبقى لي 20. دونك هي 4 في 5، دونك هي 1 على 4، دونك 1 على 4. دونك سي ا بريم كتساوي 1 على 4، دونك هي 0.25 مضروبة في سي ا، دونك هي 0.25 مضروبة في 0.5، دونك هي 1 على 4 مضروبة في 1 على 2، دونك هي 1 على 8. دونك ملي غادي نمشيو للاختيارات اللي عطاونا غادي نجبروا بان الكونسونطراسيون جديده ديال السوليسيون في ديالي هي 1 على 8 هي 0.125 مول بار لتر. دونك فوالا هنا تعرفنا على التخفيف، تعرفنا على المول شنو هو، الاكسده اختزاز شفنا فيه شويه. دونك دابا غادي نمشيو للكيسيون اللي موراها، نقراو هاد الكيسيون. قال لك كيسيون 44، اذا كانت ام هي كتله ماده كيميائيه وغران ام هي كتلته الموليه، فالمقدار ام سور ام هو عدد مولات الماده الكيميائيه في الكتله ام، التركيز المولي للماده الكيميائيه، التركيز الكتلي، الكتله الحجميه، عدد جزيئات الماده الكيميائيه في الكتله ام. دونك هنا شنو كنعرفوا؟ بما ان ام على بوتيت ام على غران ام، عندك بوتيت ام على غران ام هو كميه الماده ان، وقلنا شنو كميه الماده ان؟ يعني هو عدد ديال لي باكي ديال ديك الجزيئات اللي عندي، دونك هو عدد المولات ديال الماده الكيميائيه في هذه الكتله هذه. دونك هنايا عدد المولات الماده الكيميائيه في هذه الكتله هذه. دونك جيت سهله حتى هي. 45 كيسيون 45، ليكن محلول مائي للحمض الكبريتيكي H2SO4 تركيزه المولي هو السي. إذا أخذنا الحجم في من هذا المحلول فإن كمية سي في تمثل، يعني شنو عندي هنايا الإخوان باش نكونوا واضحين؟ عندي أنا هنا واحد المحلول الكبريتي H2SO4 عندي واحد سوليسيون ديالها، ياك سوليسيون فيها بزاف. أنا إلا خديت الكونسونطراسيون ديالها السي، إلا خديت أنا غير واحد الفوليوم صغير من هذا، هو قالك خديتي واحد الفوليوم في، ها هو دونك خديت واحد الفوليوم في والكونسونطراسيون كتبقى هي بحال اللي عندك كاس العصير وخديتي شويه من داك الكاس العصير، يعني اللون كاع ما كيتبدل، كتبقى لك نفس الكونسونطراسيون. دونك هي السي في. قال لك اسيدي السي مضروبه في في شنو كتمثل؟ حنا كنعرفوا كميه الماده ان كتساوي السي في، يعني السي في غادي تعطيني العدد ديال المولات، ولكن عدد المولات ماشي موجوده في هذا المحلول كامل، موجوده غير في هذا الحجم هذا اللي خدينا صافي. لان انا ماشي بحال التخفيف ديك كميه الماده كتنحافظ. في التخفيف قلنا بما انه ملي كيكون عندي واحد السوليسيون بحال هادي وكنزيدوا لها الماء باش كندوز سوليسيون ميغ سوليسيون في كتبقى لي نفس كميه الماده، هنا كناخذ شويه. دونك هنا شنو اللي كينحافظ لي؟ كونسونطراسيون كتبقى كونستانت صافي. ملي كندي شويه من واحد السوليسيون دونك كونسونطراسيون كتبقى بحال دونك فوليوم. دونك هنايا هاد سي في كتمثل لي عدد الذرات اللي ماشي موجوده في كلشي، غير الموجوده فقط في هاد المحلول اللي خديت. دونك هنايا ملي غادي تمشي للاقتراحات، دونك هي عدد مولات الحمض الكبريتيكي في لتر غلط، عدد مولات الحمض الكبريتيكي في الحجم في. دونك هذه هي الجواب الصحيح 45. دونك هنا الكيستيون 46 قال لك الهدف من معايرة حمض بواسطة قاعدة هو تحديد لون الحمض غلط، تحديد التركيز المولي للحمض هو الجواب الصحيح. دونك حنا شنو الهدف ديال المعايرة؟ هو تحديد ديال التركيز ديال الحمض. مزيان. تركيز ايونات الاكسونيوم H3O+ في محلول مائي ذو بي اش كتساوي 2. دونك ما جد سهل هاد 47 هي كيسيون 47. عندك هنا بي اش كتساوي 2، دونك حنايا كنعرفوا بان بي اش كتساوي موال لوغ ديال الكونسونطراسيون ديال H3O+. دونك بحال اللي كنقول لك وكنعرفوا الكونسونطراسيون H3O+ كتساوي 10 أس ناقص بي اش. دونك هنا كونسونطراسيون H3O+ هي 10 أس ناقص 2، دونك هي دي بي هي الصحيح 0.0. 10 أس ناقص 2 هي عفوا 1 في 10 أس ناقص 2، دونك هي 1. فوالا راه انا دابا غلطت زربت، راه يقدر يوقع لك في الامتحان تزربي بشويه عليك. السؤال 48 يعتبر الدم، يعني هذه من المعلومات اللي خصك ضروري وانت ماشي دوز ميديسين تكون عارفه. تعرف بان بي اش ديال الدم كيساوي 7، كيتراوح بين هاد الكيسيون 48 بي اش ديال الدم كيتراوح ديال لو سون كيتراوح بين
7.35 حتى 7.45. يعني هذا شيئا ما قاعدي، يعني منخفض القاعديه. هو قاعدي ولكن ماشي قاعدي بزاف، غير منخفض القاعديه. دونك هنايا غادي تلقى هنا منخفض القاعديه. ورجعوا حتى غادي نخليكم في الديسكريبسيون الكونكور ديال مراكش العام الفايت، حتى هو كنت خرجتو اخر كيسيون. كان خصك ضروري في المعطيات تعرف بانه تكون عارف البي اش في المعده في الاستوماك اللي كيكون كيساوي تقريبا واحد يعني حمضيه. دونك ندوزو دابا لكازا. كان امتحان زعما دابا هذا تفاس فيه دي نوسيون اللي خصك تكون ضابطهم ديال السانكيام اني ديال شويه ديال الباك، داكشي ساهل. دابا غادي نشوفوا لي نوسيون تري امبورطونس هنايا، كان شويه في المستوى هذا ديال كازا. غادي نشوفوا شنو عطاولهم. On mélange à un instant T est égal à 0 un volume V1 30 ml d'une solution de peroxysulfate de potassium avec un volume V1. Donc, هنايا نمشيو ديال كازا. شنو عطاونا الاخوان هنايا؟ دونك باش تعرفوا معايا مزيان شنو عطاونا هاد لا سوليسيون هادي. اون ميلونج، عندك واحد الميلونج. شنو عندك دير فيه؟ كتعمل واحد الفوليوم في 1 كيساوي 30 مليلتر دون سوليسيون ديال 2Na بلس S2O8 2- صافي. و السوليسيون V2 ديال اش؟ ديال V2 شحال كتساوي avec un volume V2 كتساوي 40 مليلتر ديال هاد السوليسيون ديودور دو بوتاسيوم K plus I-، يعني مع K plus I-. صافي. لي دو سوليسيون ايون ميم كونسونطراسيون، يعني السيد هذا C2 كتساوي 2/10⁻1، وهذا C1 كتساوي 2/10⁻1. يعني هنا شنو خلطت 2Na بلس S2O8 مع C2 ومع V2 اللي ديال واحد الحجم V2 و C2 ديال وكونسونطراسيون C2 ديال K plus I-، يعني الايونات ديال اليودور ولا ايونات اليود. صافي. دونك هذا كيتسمى بيروكسوديسولفات خلطناه مع ايونات اليودور، ايون ديودور ولا ايونات اليود. مزيان. دابا هنا السؤال الاول قال لك ليكواسيون دو لا رياكسيون كي ا ليو. فعطاوني هاد الاختيارات في هاد ليكواسيون دو رياكسيون. عطاوني 2Na بلس. هنايا هادي كنعرفها غالطه لان Na بلس هو عنصر متفرج ما يقدرش يدخل لي في التفاعل. كاين هذا K بلس ما يقدرش يدخل لي في التفاعل، يعني غلط 100%. هذا E2 هنا غلط اصلا، ماشي E2 اللي تفاعل لي، ماشي E2 كاع اللي تفاعل لي. انا عندي E- تفاعلت مع H2O8 2-، لان هذا عنصر متفرج، هذا عنصر متفرج. دونك غلط. شنو بقى لي عاوتاني هنا؟ 2 بلس هادي تقدر تكون صحيحه، هادي 2 بلس 2 دونك فوالا 2 دونك هنايا هادي واما هادي اللي تقدر تكون صحيحه. لا عفوا هادي راه كاينه SO4 2-، انا ما عنديش تفاعل مع SO4 2-، تفاعلت لي مع S2O8. الا بغيتو كيفاش تعملوا نورمالمون تو سامبلومون هادشي ساهل. شنو كتعمل؟ كنعرف انا اي- شنو هو الكوبل ديالو؟ اوكسرايد، يعني المزدوجه ديالو مؤكسيد مختزل. انا كنعرف عندي انا E2، يعني المزدوجه ديالي هي E2 اي-، هذه معروفه. يعني عندي المزدوجه ديال E2 اي-، يعني التفاعل ديالها بما ان هذا غادي يتفاعل، دونك هذا هو اللي غادي يتفاعل. هذا شنو هو؟ هذا مختزل، يعني غادي يوقع له من التفاعل ديال الاكسده. يعني اي- كيعطيني شنو؟ كيعطيني E2 بلس هنا دي زيليكترون. هنايا غادي نعمل
يعني الموازنه ديال العدد الذرات. دونك هنايا 2 موان، دونك هنايا 2 الكترون. دونك هذه نصف المعادله الاولى ديالي. نصف المعادله الثانيه هو هذا ديال بيروكسو دي سلفات. هاد بيروكسو دي سلفات يعني المزدوجه ديالو هي S2O8 2- مع SO4 2-. هاد SO4 2- كيسمى ايون سلفات، ايون ديال السلفات. هاد الرياكسيون هادي كانت ديجا طاحت في واحد الكونكور ديال الرباط، كان في المستوى، حتى من بعد غادي نشوفوا. المهم هاد لي دو كوبل خصكم تكونوا عارفينهم حيت كيطيحوا في الكونكور ديال الميديسين بزاف. دونك هنايا شكون اللي تفاعل ليه هنا هو هذا. دونك هذا دونك عندي انا ديما كوبل اوكسغاد. دونك هذا سي ان اوكسيدون، يعني هنا كتوقع له ريدكسيون. دونك S2O8 2- بلس دي زالكترون شنو غادي يعطيني SO4 2-. هنا غادي نعمل الموازنه، انا نعمل 2. دونك هنايا غادي تعطيني 2 الكترون. فوالا عندي 2 الكترون، دونك بلس 2 الكترون. دونك هنا المعادله الحاصله، دونك 2 الكترون ماشي مع 2 الكترون، المعادله الحاصله تعطيني 2 بلس S2O8 2-. شنو كتعطيني E2 بلس 2 SO4 2-. صافي. دابا قالنا السؤال 32 قالنا شنو هو لو رياكتيف ليميتون. واش هو Na بلس S2Na بلس راه عنصر متفرج. دونك S2O4 2- E- E2 K بلس. E2 راه كاين في النواتج، يعني اما هذا واما هذا غادي يكون متفاعل موحد. دونك غادي نجيو غادي نفيريفيو باش نعرفوا شكون المتفاعل الموحد. خصنا نعملوا الجدول ديالنا. دونك هنايا هادي ات تيغال 0، هادي ات فينا. صافي. شنو كيوقع؟ دونك هنايا عندي انا شنو هو كميه الماده ديال اي موان. دونك هي سي 1 لا عفوا ديال اي موان. فوالا. دونك هنا عندي سي 2 فوا في 2. هنا سي 2 فوا في 2 موان شنو 2 زيكس ماكس، لان هنايا تفاعل كلي. دونك هنايا عندي سي 1 في 1، هنا عندي سي 1 في 1 موان اكس ماكس. دونك هنايا اكس ماكس 2 زيكس ماكس 0 ات تيغال 0. دونك هنا غادي نمشي نعمل هنا. دونك اكس ماكس 2 كيساوي من هذا. دونك هو سي 2 في 2 سور 2، و اكس ماكس 1 من هنا. دونك هو سي 1 في 1. سي 1 في 1 دونك هي 0.230. دونك هي غادي تجيك 6 فاصلة ناقص 3 مول. وهنايا غادي تجيك اكس ماكس 2 كتساوي 0.5 مضروبه في سي 2. سي 2 ديال هنا اي موان سي 2 هي 2 في 10 أس ناقص 1 في 40. دونك هي 8 دونك في 10 أس ناقص 3. دونك هنايا غادي تجيك 8 على 2 4. دونك غادي تجي 4 في 10 أس ناقص 3. يعني هاد الايونات ديال اي موان هي متفاعل رياكتيف ليميت. هذا هو المتفاعل الموحد ديالنا. صافي. دابا هنايا الكيسيون ديالي اللي موراها كيسيون مهمه بزاف اللي فيها الفيتاس دو رياكسيون لا سرعه التفاعل. قال لك سوا لي دات دو سويفي دو لا رياكسيون qui a lieu T0, T1, T2 et T final, T l'infini. Je pense que c'est T l'infini لأن ما باينش مزيان. donc T l'infini. V0, V1, V2 et V l'infini. Successivement les vitesses de réaction correspondant on a V كبيرة من هذه الفيتاس كبيرة من هذه. دونك شنو خصكم تعرفوا الاخوه؟ دونك تبعوا معايا مزيان باش نشرح لكم اصلا هذا التفاعل هذا اللي كيطيح بزاف. غادي نشرح لكم القضيه ديالو. دونك هنايا هذا هو التفاعل ديالي ياك. هنايا في واحد الكونكور اخر كنعطاوهم ديما التركيز ديال اي موان ولا كميه الماده ديال اي موان اون فونكسيون دو طون. دائما كيعطيوهم في لي كونكور. فهمتي؟ هذه راه كتحط وقدر تحط لكم وغادي نخدم معكم هذا. دونك هاد التركيز ديال اي موان اون فونكسيون دو طون كيكون تزايدي. دونك كيفاش عامل هاد كونسون راه هي التركيز ديال لا عفوا ماشي التركيز ديال اي موان. كيعطيوهم التركيز ديال ثنائي اليود. هاد اي 2 ديوديو هاد اي 2 كيعطيوهم التركيز ديالو. صافي. دونك التركيز ديالو اون فونكسيون دو طون. ات تيغال 0 كيكون 0 وكيكون غادي وحتى كيوصل لاكس ماكس. فوالا هذا هو اكس ماكس. هذه الكونسونطراسيون فينال ديالو. كونسونطراسيون اي 2 فينال. اما كيعطي كميه الماده ولا الكونسونطراسيون. دابا الاخوان اللي خصنا نعرفوا هنايا بانه هنايا شنو هو التفاعل هذا. كنعرفوا هاد اس او 4 2-
اللي هو الايونات ديال السلفات، لي زيون سلفات ما عندهمش كولور. بار كونطخ هاد ايدو عنده لون اصفر، يقدروا يعني يسولوكم شي كسام، هذا عنده لون اصفر يعني كيخليني اولا كيسمح لي انني نتبع التفاعل بالنسبه لهاد ايدو، يعني غير كنتبع هاد ايدو يعني كنتبع التفاعل باللون ديال ايدو، وكنعمل هاد التركيز اون فونكسيون دو طون. كنلاحظ بانه داك اللون ديال ايدو كيزيد كيصفر دونك حنا حتى هنا كيبقى داك اللون ديالو ما كيتشونجاش، كنحسب الكونسونطراسيون اكسيتيرا. دونك هنايا سولني قال لي غادي ناخذ تي 0 تي 1 تي 0 تي 1 و تي 2 و في و تي في الانفيني، يعني تي الانفيني هي هنايا، وقال لك اسيدي في 0 في 1 في 2 و في لانفيني. مزيان، هنا لنفترض ان حنا ما غادي نخدموش بكونسونطراسيون، ناخذ بكونتيتي دو ماتيغ، لان راه اصلا بحال كونتيتي دو ماتيغ ديال ايدو. حنا شنو كنعرفوا حنا بالسرعه ديال السرعه الحجميه ديال التفاعل، دونك شنو كتساوي في ديال رياكسيون فيتاس كتساوي 1 على الفوليوم توتال في دي ديال اكس سور دي تي. صافي، دونك هنا ديت اكس سور دي تي، دونك الفيتاس ديت اكس سور دي تي. دونك هنايا راه عندي انا شنو هاد اكس، دونك هاد اكس ديال ايدو كتزاد، كانت زيرو كتولي اكس كتمشي حتى لاكس ماكس، دونك انا ديما عندي تزايديه لان هاد اكس كيتزاد. صافي متفاهمين؟ اولا بعباره اخرى الا بغيتو تفهموها، عندي انا بانه هنايا واحد لانستون اكس كتساوي هي الكونتيتي د ماتيير ديال اي دو فورمي في واحد لانستون تي، فالا خديت انا في واحد لانستون تي غادي نجبر هنايا اكس، دونك فوالا غادي نعمل هاد الفيتاس كتساوي 1 فور تي ديال 1 ديال اي 2 سور دي تي. صافي الاخوان، يعني هاد لا فيتاس ديال وكيفاش عامله انا الكميه د الماده ديال اي 2 كتزاد، يعني الفيتاس ديالي كتزاد، يعني انا الفيتاس ديالي في تي كتساوي 1 غادي تكون كبيره من الفيتاس ديالي في تي كتساوي 0، والفيتاس ديالي في تي كتساوي لانفيني غادي تكون الفيتاس ديالي في تي كتساوي 2 غادي تكون كبيره من تي. غادي نمشيو نشوفو هنايا، غادي نجبرو في اتونسيون واحد الحاجه خصنا نعرفوها، بان هنايا الا بغيت انا مثلا الفيتاس في تي 1 الا كانت عندي تي 1 هنايا، يعني لا فيتاس هي 1 سور في تي دي في سور دي تي، دي ديال ان سور دي تي، دي ديال ان سور دي تي، دونك غادي تجيني هو المماس هيدا، دونك بوزيتيف. مزيان، دونك ولكن في تي الانفيني ملي غادي نجي انا هنا تي الانفيني هنايا وغادي نعمل المماس ديالي، لان هنايا دي في واحد لانستون راه هي المعامل الموجي ديك المماس، المعامل الموجي ديال المماس هذا راه يعطيني زيرو لانه افقي، ولي بما ان هنايا عاوتاني بعباره اخرى في تي الانفيني كيساوي 1 سور في دي ديال ان، هنايا كيفاش كتكون ان كونستانت، يعني دي ديال كونستانت، دونك هي غتعطيني زيرو، يعني الفيتاس هنايا زيرو، لان اصلا الرياكسيون هنايا كتوقف، لان وصلنا للاكس ماكس، يعني التفاعل كيوقف، يعني الفيتاس الانفيني كتساوي زيرو. اتونسيون، هنا عطيني في 0 كبيره من في 1 غلط، في 0 صغيره من في 1 صحيحه، في 2 صغيره من في 1 غلط، قلنا ان السرعه ديال التفاعل كتزاد. هنا عطيني في لانفيني كبيره من في 0 غلط، عندي في 0 كتساوي 0 و في لانفيني كتساوي 0، يعني بجوج بيهم كيتساويو، حتى كنلقى لي كتساويو صحيح. هنا في لانفيني كبيره من في 1 غلط، لان في لانفيني كتساوي 0 و في 1 غادي تعطيك هي المعامل الموجي ديال المماس. اللي ما فهمش المعامل الموجي، لان شوف في كتساوي 1 سور في تي دي ديال ان ديال اي 2 قلنا سور دي تي، يعني باش كنقول انا بغيت في تي 1 باش كنعمل انا هنايا ان دي سور ا تي 1، هذه هي المعامل الموجه ديال هاد المماس الانستون تي 1، يعني كتمشي تي 1 طق وكتعمل المعامل الموجه في تي لانفيني. ملي تعمل المعامل الموجه غادي يجيك افقي ما مايلش الفوق، دونك المعامل الموجه ديالو يعني لا بونت كتساوي 0. دابا غادي نمشيو ليكزارسيس 2 اللي هو اكزارسيس مهم بزاف، نقراو لي لونسي. dans une fio jaugée de capacité 500 مليلتر، عندي واحد الحوجاله، دونك واحد الحوجاله بحال هكا، الفوليوم ديالها توتال هو 500 مليلتر. شنو بارسيالمون غومبلي دو، يعني غادي يعملوا شويه الماء المخفف، شويه الماء مخفف. اون انترودوي افيك بريكوسيون اون ماس ام كتساوي 610، غادي نزيدو ام كتساوي 610 ملغ ديال لاسيد بنزويك ديال هاد سي 6 اش 5 سي او اش. صافي فوالا سي 6 5 اش 5 سي او اش. هنا on obtient une solution SA de concentration
سي ا. دونك هنايا من بعد غادي تعطيني هنايا بهاد ام، وهنا الكونسونطراسيون سي ا غادي يعطيني واحد المحلول كونسونطراسيون ديالو سي ا اللي هو شحال ماشي ان كومبلي دو كونسونطراسيون سي ا، يعني عطاك غير سي ا ما قالكش شحال. لو ميزور ديال بي اش هنا بي اش كنجبر هي 3.1، وقالك ملي كنعمل هاد كندوب هاد لاماس هادي كنعمر انا حتى لتريت جوج، يعني كنعمر هاد الحوجه كامل، يعني هاد الفوليوم ديال 500 مليلتر صافي. دونك هنايا عطاوني لا ماس مولير ديال لاسيد بنزويك عطاوها لي هي ام كتساوي 122 غرام بار مول، وعطاوني 10 أس ناقص 0.1 كتساوي 0.8. مزيان. لا فالور الكيسيون الاولى، لا فالور دو طو دافونسمون فينال دو رياكسيون طو د لاسيد بنزويك افيك لو كتساوي صافي. عطاوني نفس. دونك الاخوان تبعوا معايا مزيان. هنايا عندي لاسيد بنزويك اللي هو C6H5 COH غادي يتفاعل لي مع H2O، غادي يعطيني في التفاعل غير كلي C6H5 CO- بلس H3O بلس صافي. دونك هنايا الناس اللي ما فهموش شنو لي نونسي غادي نخلطوا واحد لاماس هنايا مع شويه ديال الماء 610 ملغ، ومن بعد غادي نحص وغادي نزيد الفوليوم، غادي نعمر الحوجله كامله ديال 500 مليلتر، وغادي نتحصل على واحد المحلول هنا لاسيد بنزويك كونسونطراسيون ديالو سي ا، وعطاوني بي اش كتساوي 3.1 والماس مولير 222 غرام بار مول، وعطاوني 0.8 اللي هي كتساوي 10 أس ناقص 1. دونك هنايا بغاو طو غادي نمشيو نعملو هنايا الجدول ديال التفاعل ديالي. دونك سي ا في في ا هادي بوفره 0 سي ا في ا موان اكس فينال، هنا اكس فينال هنا اكس فينال. مزيان. دونك هنا غادي نمشي نشوف طو اش كتساوي اكس فينال على اكس ماكس. مزيان. اكس فينال اش كتساوي؟ اكس فينال بكل بساطه هي كونسونطراسيون ديال H3O بلس مضروبه هذه كميه الماده مضروبه في في توتال هي 500 مليلتر. المتفاعل المحيد هنا اللي يقدر يكون لان اكس ماكس، دونك بما ان هنايا عندي H2O بوفره دونك هو البنزويك، دونك هو كنعمل سي ا في ا موان اكس ماكس كتساوي 0، دونك اكس ماكس كيساوي سي ا فوا في ولا في ا، دونك في تمشي مع في. دونك هنايا طو كتساوي 10 أس ناقص بي اش على سي ا. دونك السي ا كيفاش غادي نجبدوها؟ كنعرف السي ا كونسونطراسيون كتساوي لي هي ان كميه الماده على في. مزيان. دونك ان على في ان هي لا ماس سور لا ماس مولير فوا في. دونك القضيه باينه غادي نعوض هنا. دونك غادي تبقى لي طو كتساوي بكل بساطه 10 أس ناقص بي ا 10 أس ناقص بي اش مضروبه في لا ماس مقسومه على لا ماس مولير فوا في. دونك هنايا غادي نشوف القضيه ديالي. لا ماس شحال عندي 610 في 10 أس ناقص 3 لان مليغرام مضروبه في 10 أس ناقص 3.1 ديال بي اش مقسومه على لا ماس مولير اللي هي 122 مضروبه في الفوليوم ديالي هو 500 ملي في 10 أس ناقص 3 500 في 10 أس ناقص 3. مزيان. دونك طو شحال كتساوي؟ دونك هنايا غادي تمشي ل 10 أس ناقص 3 مع 10 أس ناقص 3، دونك هي 610 في 10 أس ناقص 3.1 مقسومه على 122 في هاد 500 122 في هاد 500. دونك غادي نضرب 5 في 122. دونك 5 مضروبه في 122، دونك 5 في جوج هي 10، 5 في جوج 10 و11، دونك 5 في 1 دونك هي 610. دونك عطاتني هي 610. دونك هي 610 في 10 أس جوج لان بقات جوج ديال الاصفار في 10 أس جوج. مزيان. دونك هي كتساوي 10 أس ناقص 3.1 على 10 أس. دونك غادي نطلع 10 على 10 أس جوج لتحت. دونك نقدر نطلع ديك 10 أس جوج الفوق. دونك هي عاد تعطيني 10 أس ناقص جوج. دونك هي 10 أس هادي هي 10 أس ناقص 5 مضروبه في 10 أس ناقص 1. هنا 10 أس ناقص 1 شحال؟ 10 أس ناقص 0.1. 10 أس ناقص 0.1 عطاو لي هي 0.8. دونك هي 0.8 في 10 أس ناقص 5. دونك هادي هو طو دافونسمون ديالي 2.8 في 10 أس ناقص 5.
السؤال اللي موراه 35 بقى طلبوا مني التعبير ديال بي كا ا ديال الكوبل اللي هو اش ا ديال لاسيد بنزويك مع لا باز كونجوغي ديالو اون فونكسيون ديال طو سي ا. هي هنايا كاين لوغ التخربيق بزاف. دونك غادي نبدا الامور ببساطه. غادي نكتب كا ا. كا ا شنو هي؟ ديال ا هي اش 3 او بلس التركيز ديالو مضروب في التركيز ديال ا موان مضروب على التركيز مقسوم على التركيز ديال ا اش ياك. دونك هذا هو الكا ا. دونك غادي نعمل انا كا ا كتساوي التركيز ديال اش 3 او بلس مضروب في التركيز ديال اش او موان. كنعرف بان التركيز هادي جوج التراكيز كيتساوي فوالا. دونك التركيز ديال هذا هو اكس فينا على في والتركيز ديال اش 3 ديال هذا هو اكس فينا على في. دونك هاد التراكيز جوج بهم كيتساويو. دونك غادي نعمل تو سامبلومون هي التركيز ديال اش 3 او بلس او كاري على التركيز ديال ا اش. التركيز ديال ا اش شنو هو سي في في ناقص اكس فينال كلشي على في. هذا هو التركيز وهذا مقسوم على في كاري. لا عفوا هو هذاك والتركيز ديال هذا هو سي في موان اكس فينال على في. دونك التركيز ديال ا اش مزيان. دونك هنايا التركيز ديال اش 3 او بلس دونك هو 10 اس ناقص جوج بي اش. دونك هو 10 اس ناقص بي اش او كاري مقسوم على سي موان 10 اس ناقص بي اش يعني التعبير ديال بي اش. دابا غادي نمشي نشوف التعبير ديال طو اون فونكسيون بي اش. كنعرف ان طو كتساوي اكس فينال على اكس ماكس كتساوي جبدنا التعبير ديالها 10 اس ناقص بي اش مقسومه على سي. دونك 10 اس ناقص بي اش هي طو في سي. دونك كا ا كتساوي لي طو كاري سي كاري على سي ناقص طو سي. دونك كتساوي هنايا غادي نعمل بالسات تمشي لي واحد السات تبقى طو كاري سي على ان موان طو. مزيان. غادي ندخل باللوغ هنايا موان لوغ. كنعرف بان بي كا ا كتساوي موان لوغ كا ا. دونك موان لوغ كا ا كيساوي لي بي كا ا وكيساوي لي لوغ موان لوغ ديال طو كاري سي على ان موان طو. دونك هنا بي كا ا فوالا. دونك بي كا ا ديالي كتساوي لي هي غادي نحيد هاد الموان بما ان دخلت انا باللوغ غنحيد هاد الموان. دونك غتعطيني هي اللوغ ديال ان موان طو سور طو كاري سي. وهادي اللي غادي نجبرها هنايا او بي كا ا كتساوي اللوغ ديال ان موان طو سور سو كاري سا كاري طو. السؤال الثاني هو سؤال رائع جدا. شنو قالوا لنا في هذا التمرين؟ اون بريليف ان فوليوم في ا 20 مليلتر د سوليسيون اس ا. دونك عندي انا واحد الفوليوم في ا واحد السوليسيون عندي واحد السوليسيون اس ا اللي فيها واحد الفوليوم في ا صافي اللي كيساوي 20 مليلتر. مزيان. دو لا سوليسيون اس ا اون لوي اجوت ان فوليوم في او 30 مليلتر ديال الماء. زدنا عليه 30 مليلتر ديال الماء يعني زائد في او غادي نزيدو عليه الماء 30 مليلتر ديال الماء غادي نعملو له التخفيف يعني الماء المقطر. بوي اون اجوت ا سو كونتوني ان فوليوم في بي كيساوي 10 ديال المليلتر ديال سوليسيون اس بي ديال هيدروكسيد الصوديوم كونسونطراسيون ديالو سي بي 10 اس ناقص 1 مول بار لتر. يعني هنا راه باين غادي يعمل لك دوزاج. هنا شنو غادي يزيد؟ غادي يزيد هيدروكسيد الصوديوم اللي هي ان ا او اش اللي عندها الكونسونطراسيون ديالها سي بي عطاك 10 اس ناقص 1 مول بار لتر و في بي عطاك هي 10 ديال المليلتر. صافي عندي 10 ديال المليلتر. وهنا هي الفي ا ديالي هي شنو؟ هي 20 مليلتر زائد في او يعني هي 50 مليلتر. صافي كنعمل له التخفيف وصافي. دونك هنايا الفي ا ديالي هي هاد 20 مليلتر كنزيد عليها هاد 30 مليلتر دونك 50 مليلتر. ملي كتكون عندي 50 مليلتر ديال السي ا اللي ديال هاد المحلول اس ا اللي كونسونطراسيون ديال السي ا كنولي كنعملوا المعايره ديالو بواحد ان ا او اش ديال لاصود يعني الصودا محلول الصودا عنده كونسونطراسيون 10 ناقص 1 و في بي باش نحدد هاد السي ا نورمالمون. دابا شنو عطانا بي اش باش كنزيدو حنا هاد في بي اش كتولي كتساوي لي شحال 4.2. مزيان. ومن بعد عطاك بي كا ا ديال واحد الكوبل ديال سي اش 3 سي او اش سي اش 3 سي او موان ونورمالمون هو هاد لاسيد اللي خدامين به هو سي اش 3 كتساوي 4.2. يعني شنو كنلاحظ بان بي اش ديالي كتساوي بي كا ا
يعني ملي كنزيد انا هاد الفوليوم ديال 10 مليلتر ديال من هاد لاصود كنزيدو لهاد المحلول هذا اللي الحجم ديالو 50 مليلتر، كونسونطراسيون ديالو سي ا ديال هاد سي اش 3 سي او اش، كتكون بي اش اللي كنميزوريها في الاخر كتساوي لي بي كا ا. يعني فوقاش كتكون بي اش كتساوي بي كا ا، بي اش كتساوي بي كا ا عندما كيكون في بي، يعني المحلول ديال لاصود اللي كنزيد، يعني هذا المحلول اللي كيعاير لنا هنا كيساوي في بي او سير جوج، يعني التكافؤ على جوج. يعني انا ملي كنزيد في بي، هاد في بي ديال 10 مليلتر، يعني انا كنكون قبل التكافؤ، يعني انا قبل التكافؤ، متفاهمين؟ دونك بحال اللي غادي نجبد انا راه في بي او ديالي راه هو جوج في بي، يعني الحجم ديال التكافؤ ديالي في بي او راه هو 20 مليلتر. يعني هاد المعلومات خصكم تكونوا عارفينها ديريكتومون. دونك هنا شنو عطاوني؟ المعادله ديال التفاعل، ليكواسيون دو لا رياكسيون كي ا ليو اي عطانا اش ا بلس اش 2 او ا موان بلس اش 3 او بلس. كاين اللي غادي يقول لي راه زدنا الماء، يعني خصنا نكدا، راه باش كنزيدو الماء راه كيتسمى، المهم يقول لك غادي نزيد الماء اكسيتيرا. المهم غادي نهضر معاك هذا اللي كيقول هذا الريزونمون. عطاني الثانيه قال لك اش ا بلس اش او موان كتعطيني ا موان بلس اش دوزو، ولكن هنا عطاني جوج السهومه. التفاعل ديال المعايره هو تفاعل كلي يعني خصو يكون سام واحد. هادي اش ا بلس اش او موان كتعطيني ا موان، دونك هذا هو التفاعل ديال المعايره ديالي اللي كلي، وهذا هو الجواب الصحيح. ا موان بلس اش 3 او بلس هنا غلط، اوت ريبونس غلط. دونك هنايا بقاو لي جوج احتمالات، اما ا و اما سي. هاد التفاعل ديال المعايره كيفاش كنعرفوه؟ كلي. وكاين واحد الحاجه اخرى اونيك، بالعربيه اونيك ما عرفتش الصراحه بالضبط. اونيك يعني شنو زعما اونيك؟ باش كيكون فواحد الميلونج ديال بزاف ديال لي رياكسيون، بزاف ديال يعني المتفاعلات، يعني هو التفاعل اللي كيطرا، يعني اونيك بوحدو اللي كيوقع، هو التفاعل ديال المعايره لانه تفاعل كلي. يعني هنايا ما غاديش نعملوا هذه دي افيك لو، غادي نخدموا ديال المعايره لانها سوليسيون، يعني رياكسيون اونيك. هذه parmi les caractéristiques rapides totales uniques، يعني 3 caractéristiques ديال réaction de dosage ولا ديال تيتراج. دونك هذه سالينا مع هذا الكيسيون 37. عطاني كونسونطراسيون بزاف ديال الاقتراحات. عطاني الاقتراح الاول كونسونطراسيون كيقارن بين كونسونطراسيون اش ا ودي كونسونطراسيون ديال ا موان. كونسونطراسيون هنايا ديال اش او موان ديال اش 3 او بلس. دونك نورمالمون انا عندي شنو؟ عندي بي اش كتساوي بي كا ا زائد لوغ ديال الكونسونطراسيون ديال القاعده ا موان على الحمض ا اش. دونك بما ان عندي بي اش كتساوي بي كا ا، دونك اللوغ ديال هذا كيساوي 0، دونك التركيز ديال ا موان دونك كتساوي التركيز ديال ا اش. التركيز ديال ا موان كيساوي التركيز ديال ا اش، دونك ها هي التركيز اش ا كيساوي التركيز ديال ا موان. صحيحه سي. هادي هنا كاين عندي جوج اقتراحات صحاح. يعني هذا الاقتراح الاول. الاقتراح الثاني بما ان عندي بي اش اللي هو محلول بي اش عندي حمضي، يعني هنايا التركيز ديال اش 3 او بلس كيكون اش او موان. يعني في اي محلول ملي كيكون بي اش حمضي كيكون التركيز ديال الايونات ديال الاكسونيوم اش 3 او بلس كبر من تركيز الايونات ديال اش او موان، والمحلول ملي كيكون قاعدي التركيز ديال اش او موان كيكون كبير اش 3 او بلس. يعني دي و سي هما الاجوبه الصحيحه. السؤال 38 قالوا لنا لو رياكتيف ليميتون شنو هو المتفاعل الموحد؟ واش هو اش ا، واش هو اش او موان ولا ا موان ولا اش دوزو؟ بما اننا حنا عرفنا بان بي اش كتساوي بي ا كا ا، يعني حنا عرفنا راسنا زدنا واحد الفوليوم ديال في بي او سور جوج، يعني حنايا راه حنا قبل التكافؤ. يعني قبل التكافؤ في الرياكسيون ديال الدوزاج عندي ا اش بلس اش او موان كتعطيني ا موان بلس اش دوزو. يعني هنايا ملي كنكون قبل التكافؤ المتفاعل الموحد كيكون هو اش او موان، دونك المتفاعل الموحد هو اش او موان ديريكتومون. الكيسيون 39 كيسيون مهمه بزاف، فيها هاد ليكسبرسيون ديال طو مجبده، ليكسبرسيون دو طو دافونسمون دو رياكسيون ديال هاد الدوزاج، وها هي كيفاش مجبده. كاين اللي غادي يبقى يقول لي غادي نديمونطري عليها غادي دير لي الوقت، انا غادي نعطيكم كيفاش تعرفوها، لان ما كاينش بلا ما ديمونطريو بلا والو، لان كاين دوكا. سمعوا معايا مزيان وفتحوا ودنيكم. لو طو دافونسمون فينال اي لو دوزاج، يعني العلاقه بين التقدم ديال التفاعل والمعايره. كاين جوج الحالات، اما غادي يعطيوك تعاير واحد المحلول قاعدي ب HCl بحمض كلوريدريك، واما غادي يعطيوك تعاير واحد الحمض سوليسيون اسيد، يعني حمض ها هو حمض CH3COH بالقاعده. اما كيكون تفاعل ديال الحمض مع NaOH يعني الصودا محلول الصودا، ولا ديال القاعده مع الحمض كلوريدريك. حنا نورمالمون عندنا التفاعل هذا، دونك غادي نمشيو مع التفاعل. دونك الاخوان شنو عندي؟
عندي في ليطا انيسيال سي ا فوا في ا، ليطا انيسيال اش او موان سي بي فوا في بي. في تي فينال سي ا في ا موان اكس فينال سي بي في بي موان اكس فينال اكس فينال. صافي الاخوان، دابا نكونوا متفاهمين انا وياكم قبل ما ندخلوا في هاد النورمال. ملي كيعطيني نورمالمون التفاعل ديال المعايره كيفاش كنعرف؟ تفاعل كلي، يعني طو ديالو كتساوي اكس فينال على اكس ماكس كتساوي واحد. دونك هادي تقدر تخدمها في الحساب، تفاعل كلي طو كتساوي واحد كتخدمها في الحساب. ولكن هنايا باش حنا كنحسبوها الطو راه ما كتجيناش واحد، كتجينا 0.99999، يعني كتكون واحد زائد ولا ناقص شي حاجه. دونك هما بغاو داك التعبير ديالها باش تخرج لهم 0.999، يعني بلا ما تقول لهم واحد. دونك هنايا غادي تعطي لهم التعبير ديريكتومون. حتى كان شي حساب في شي كالكول تقدر تعوض بواحد. هنا هما بغاو ليكسبريسيون، دونك ليكسبريسيون غادي نشوفوا كيفاش كدير هاد ليكسبريسيون هادي. دونك هنا سي افوي موان اكس فوق موان اكس فينال. دونك انا كنعرف طو كتساوي اكس فينال سور اكس ماكس، يعني خصني نحدد اكس فينال و اكس ماكس. كيفاش كنحدد اكس فينال؟ ديتيرمينون اكس فينال كنعرفو. دابا هنايا اكس فينال كيفاش نقدر نجيب الحساب ديالو؟ شنو الحاجه انا اللي نقدر نميزوريها في الاخر ديال الرياكسيون؟ هو التركيز ديال الايونات ديال اش او موان. علاش؟ لانني انا نقدر نحسب الميزوري التركيز ديال اش 3 او بلس، وكنعرف بان التركيز ديال اش او موان في التركيز ديال اش 3 او بلس كيساوي لا كونستانت اللي هي شناهي؟ هي كا او اللي هي 14 في 25 دوغري كتساوي 14. دونك هنايا نقدر نمشي نحسب انا الميزوري التركيز ديال اش 3 او بلس بالميزور ديال بي اش. يعني كنقدر انني نميزوري بي اش، عندي لاباري بي اش متر اللي غيميزوري لي بي اش متر. ديك بي اش متر يعطيني التركيز اش 3 او بلس و جو ديدوي، يعني كنستنتج التركيز ديال اش او موان. دونك هنايا ملي كنعمل التركيز دونك كنضربو في الفوليوم كنعرف كميه الماده. يعني انا هنا في الاخر عندي كميه الماده فينال ديال اش او موان شنو كتساوي؟ كتساوي لي سي بي في بي موان اكس فينال، يعني كما الطابلو هنايا. وكتساوي لي شنو؟ يعني التركيز ديال اش او موان اللي غادي نجيبو من داكشي اللي عملت بالدوزا بي اش متر، وغادي نعمل هو كا او على التركيز ديال اش 3 او بلس مضروب في الفوليوم توتال. الفوليوم توتال هو في ا بلس في بي. صافي، هو الحجم ديال هذا زائد الحجم ديال هذا. مزيان، دابا هنايا غادي نمشي غادي نعمل هادي. كنعرفوا بان التركيز اش 3 او بلس اش او موان كيساوي كا او. دونك التركيز اش او موان كيساوي 10 اس بي اش موان بي كا او. كنجي دونك اكس فينال هنايا غادي نخرج تعبير اكس فينال. اكس فينال كنديه هنايا كنجيب هادي. دونك سي بي في بي موان في ا بلس في بي مضروبه في 10 اس بي اش موان بي كا. دونك هادي كيفاش كنعمل نحسب انا اكس فينال. صافي، دابا ديتيرمينون اكس ماكس. يعني اكس ماكس ديالي كاين دو ميثود، اما كتحسب سي ا في او سي بي في بي. هنا ما في التمرين ما عطاونيش السي ا، دونك ما نقدرش نحسب انا سي ا في او سي بي في بي ونحسبها. الطريقه الثانيه هو كتقارن في بي. الا كان في بي مع في بي او، الا كان في بي قل من في بي او كيكون اش او موان، يعني هو المتفاعل الموحد. الا كان في بي كبر من في بي او كيكون ا اش الحمض ديالي هو المتفاعل الموحد. الا كان في بي كتساوي في بي او كيكونوا بجوج بهم متفاعلين موحد. هنا في هذه الحاله ديالي وغالبا دائما كيعطيوها لكم كيعطيوكم في بي كتكون قبل التكافؤ. دونك هنا في الحاله ديالنا في بي راه كبيره من في بي او، كبيره من في بي او عفوا هنايا كبيره من في بي او، لان في بي كتساوي في بي او سور 2، دونك صغيره من في بي او. دونك اكس مينا اكس ماكس ديالي كتساوي هي سي بي في بي سي بي في بي. دونك نعمل طو كتساوي اكس فينال على اكس ماكس. اكس فينال على الاكسبريسيون ديالها، اكس ماكس على الاكسبريسيون ديالها. دونك كتساوي واحد ناقص هادشي هذا على سي بي في بي، وها هو الجواب الصحيح هنايا. دونك هو راه غادي تجبرو كاين فواحد الاقتراح وهو الجواب الصحيح. دونك هو دي هو الجواب الصحيح. دابا هنايا هادي خصكم تعرفوها، يعني ملي غادي يعطيكم واحد المعايره واحد لاسيد بلا صود كتعرفوا بان طو هي واحد ناقص هادشي هذا. صافي ديريكتومون كتكون عارفه. الا عطاك المعايره ديال واحد المحلول قاعدي بالحمض الكلوريدريك، كنمشيو نشوفوا عندي هنايا هاد القاعده عندها سي بي في بي تركيز اش 3 او بلس سي ا في ا. هنايا سي ا في لان اش سي ال هي اش 3 او بلس سي ال موان، يعني اش بلس سي ال موان. مزيان، دونك هنايا سي اف في ا دونك سي بي في بي موان اكس فينال نفس البلان. هنايا ديتيرمينون اكس فينال. اكس فينال شناهي؟ هي كميه الماده اش 3 او بلس النهائيه اللي كتساوي سي اف في ا موان اكس فينال اللي كتساوي التركيز اش 3 او بلس فينال مضروب في ا بلس في بي، وهذا كيساوي هو 10 اس ناقص بي اش. دونك اكس فينال سي اف في ا موان في ا بلس في بي في 10 اس ناقص بي اش. اكس ماكس دو ميثود اللي قلنا نفس البلان. في ا صغيره من هذه بما ان عندي ما عنديش سي ا هنايا ما عنديش سي بي كتكون، دونك في ا كنقارن مع الحجم ديال التكافؤ. هنا دائما كيعطيوك غالبا قبل التكافؤ كتعمل اكس ماكس سي اف في ا. دونك هنايا كتشوف ليكسبرسيون في حاله في الحاله الاخرى. دونك هنايا ان موان هادشي هذا
هنا باش غتعطيك ديك 0.99 لان هاد اكس فينال ما كتكونش كتساوي اكس ماكس 100%، كيكون بيناتهم واحد الفرق، فعليه كتعطيك ديك طو 0.99. دونك هذه هي ليكسبرسيون، الا حسبتي هنايا راه غادي تعطيك 0.9999 صافي. دونك هنا كيفاش كنتعاملوا مع هاد لو طو دافونسمون فينال اي لو دوزاج. كاين واحد لا رومارك، ملا في هاد الحاله هادي يقدروا ما يعطيوكش هنا سي بي فوا في بي، يعطيوك مثلا يطل سي ا فوا في ا وهنا يضرب في جوج. كيفاش؟ علاش؟ لان كنعرف انا ملي كنزيد انا الحجم ديالي في بي هو 10 مليلتر والحجم ديال التكافؤ ديالي هو 20 مليلتر، يعني في بي كتساوي في بي او سور 2. هذه راه باينه. علاش؟ لان في بي كتساوي في بي او سور 2 لان عندي بي اش كتساوي بي كا، يعني انا في الحجم ديال نصف التكافؤ. دونك انا في بي ديالي كتساوي في بي سور 2. وكنعرف انا في التكافؤ شنو العلاقه اللي ديما صالحه عندي؟ سي اف في كتساوي سي بي في بي او. غادي نمشي غادي نعوض في بي او في بي 2 في بي. دونك غتبقى لي سي اف في كتساوي 2 سي بي في بي. يعني يقدر هنايا في شي تمرين اخر فعاد ما يعطيك سي بي في بي تكتبها نيشان، يعطيك هي سي اف في ا مقسومه على جوج وطلع ديك جوج الفوق. دونك كوم رومارك خصكم تنتبهوا منا ضروري. الكيسيون فوالا كنكونوا سالينا مع هاد لا كيسيون. كتبقى الكيسيون الاخيره هي الكيسيون 3. عطاونا في 25 دوغري سيليسيوس اون ميلونج، كنعملوا واحد الخليط ديال ديال في ا دون سوليسيون داسيد بنزويك دو كونسونطراسيون سي ا اي ان فوليوم في بي. دونك هنايا كيكون عندي واحد الخليط شنو فيه واحد سوليسيون ديال بنزويك ديال اسيد بنزويك. اوكي دونك هاد لاسيد بنزويك عنده في ا و سي ا. دونك عنده سي ا كتساوي 10 أس ناقص 2 مول بار لتر، و في ا كتساوي 10 أس ناقص 10 في 10 أس 10 مليلتر. خليوها 10 مليلتر. دونك 10 مليلتر كيطلب منا دابا غادي نميلونجيو هاد الميلونج، غادي نميلونجيوه مع في بي فوليوم في بي ديال سوليسيون دو بورات. دونك هنا بورات صوديوم دونك بورات صوديوم الفوليوم ديالو سي بي كيساوي سي ا ياك. دونك سي بي كتساوي سي ا و في بي كتساوي 5 المليلتر. مزيان. هاد البورات هي ان ا بلس بي او 2 موان، و هادي ديال بنزويك هو سي 5 اس 5 سي او موان. صافي مزيان. وعطاوني بي كا ا ديال سي 5 ديال البنزويك مع الكوبل ديالو. الكوبل ديال البنزويك هو 4.2 اللي غادي نسميه بي كا ا 1. صافي. و بي كا ا 2 ديال هاد البورات. صافي ديال هاد البورات هذا غادي نسميوه عطاونا 9.2. صافي. دونك هنايا باش نسامبليفيو انا وياكم نسامبليفيو الحسابات ما نبقاوش نعاودو داكشي. هاد البورات هذا غادي نسميه لاسيد بنزويكس. دونك سي ان اسيد هذا مع لا باز. دونك هنايا هاد لا باز غادي نسميها A2 موان، وهادي A1H. صافي لاسيد A1H. دونك هنايا ليكواسيون د رياكسيون ديالي A1H بلس A2 موان مع البورات اللي A2 موان غادي تعطيني شنو؟ غادي تعطيني A1 موان بلس A2H. مزيان. دونك فوالا كيسيون الاوليه هي كيسيون وحده. قالوا لي لو رياكتيف ليميتون إليون دو بورات. هنا كيقولوا لي لو رياكتيف ليميتون إليون دو بورات. اتونسيون لو رياكتيف ليميتون واش هذا اصلا تفاعل كلي ولا ماشي كلي؟ دونك هنايا خصني كنطرح سؤال هذا واش تفاعل كلي ولا ماشي كلي. باش نعرف انا التفاعل كلي ولا ماشي كلي خصني نعرف نحسب كا. اما كا خصها تكون باش تكون التفاعل كلي كا خصها تكون كبيره مع 10 أس 4 ياك، اولا طو كتكون كتساوي 1. دونك انا هنا باقي ما عارفش. دونك غنخلي الكيسيون هذه هاد الاقتراح هذا نمشي الاقتراح الثاني. لو ميلونج استوكيومتريك. فاش كيكون لو ميلونج استوكيومتريك ملي كيكون اكس ماكس 1 كتساوي اكس ماكس 2، يعني ان انيسيال ان زيرو ديال A1H مقسومه في هاد الفا اللي مضروبه فيه هنا راه 1. دونك هنايا وهذا الا كان هنا الفا وهنا بيتا ان 0 1 H على الفا كتساوي ان 0 A2 موان سور بيتا.
صافي. وحنايا عندنا نورمالمون لي فوليوم ماشي بحال يعني الكونتيتي د ماتيغ ماشي بحال يعني هذا خليط ماشي ستوكيومتريك. دونك هنايا السي غادي نمشيو للسي لا كونستانت ديكيليبر رياكسيون كا شحال كتساوي. دونك باش غادي نمشي نحسب كا كتساوي التركيز ديال A1 موان مضروب في التركيز ديال A2H مقسوم على التركيز ديال A1H مضروب في التركيز ديال BA2 موان عفوا لا في التركيز ديال A2 موان. شنو غادي نعمل؟ غادي نضرب A3 او بلس غادي نقسم على A3 او بلس باش نستغل داك بي كا اللي عندي الفوق. فهمتوا القضيه؟ دونك كا شنو كتساوي لي A موان في A3 او بلس ل A1H. دونك هي بي هي كا هادي هي كا 1 وهي مقسومه على كا 2. دونك هذه هي 1 sur كا 2 فوالا. هذه A2 موان نروح A3 او بلس. دونك هي 10 أس ديال بي كا 2 موان بي كا 1. هاد بي كا 2 ديال البورات هي 9.2 ناقص 4.2. دونك هي 10 أس 5. دونك 10 أس 5 هو الجواب الصحيح. دونك كا كتساوي 10 أس 5. دونك كبيره مع 10 أس 4 يعني هذا تفاعل كلي. يعني يقدر يكون عندي رياكتيف ليميتون بما ان عندي هاد التركيز ديال A1H بحال ديال البورات ديال A2 موان وبما ان عندي الفوليوم ديال البورات هو 5 مليلتر وهذا 10 مليلتر يعني البورات هو المتفاعل الموحد. يعني حتى هذه A صحيحه وبدي صحيحه يعني المتفاعل الموحد ديالي هو بورات ولا كونستانت ديكيليبر هي 10 أس 5 يعني هذا راه تفاعل كلي هذا صافي. بقات هاد البروبوزيسيون او الا مشيتي عملتي ديتي هادو لهنايا الا ضربتي دونك هادي غتعطيك هي بي او 2 موان مضروبه في هاد الاسيد بنزويك مقسومه على دونك غادي تعطيك هاد ليكسبرسيون هادي صغيره غادي تعطيك هادي بالضبط صغيره من الواحد وهادي راه حسبناها عطاتنا 10 أس 5 اللي هي كبيره من واحد. دونك او غالطه. وبهاد اخر سؤال كنكون وصلنا النهايه ديال هاد الامتحانات ديال كازا 2019 و 2018 خصوصا دا كازا 2019 كان في المستوى. شفنا شحال من نوسيون اليوم. غادي نخلي لكم هاد التمرين هاد الجوج ديال الامتحانات في الديسكريبسيون باش تخدموهم وغادي نخلي لكم حتى لي فيديو ديال الشيمي اللي ديجا خدمتهم وميعادنا ان شاء الله في الفيديو القادم اللي غادي يكون على الرياضيات.